بُصّي، هي الفكرة الأساسية آآ مش عايزين كلمة diet دي، لإن إحنا تعبنا منها جدًا. فإحنا هنقول إن إحنا بنحافظ على صحتنا، بننظّم أكلنا بس علشان نحافظ على صحتنا، فإحنا بس الفكرة نفسها تتغيّر من جوّايا، إن أنا بدل ما أنا عايزة أعمل diet عشان أخس، لأ، أنا هابتدي حياة صحية إن أنا بادخّل جسمي أكل صحّي علشان يغذّيني، عشان يبنيه، علشان أحافظ على صحّتي، علشان أحافظ على شبابي، علشان أحافظ على بشرتي. فالconcept ده هو ده اللي هيدخّلنا في إن أنا باعمل lifestyle. أنا مش عاملة diet علشان أخِس علشان عندي مناسبة معيّنة، علشان عايزة وزني يبقى بشكل معيّن، علشان ألبس لبس معيّن، لأ، أنا باحافظ على صحّتي، فباكل الأكل اللي بيغذّيني، وبابعد عن الحاجات اللي بتضرّني. لمّا تبُصّي للأكل بالمنظور ده، الموضوع هيختلف تمامًا عن إن أنا يالّا هابتدي diet، هاكل فاكهة، هاكل خضار، هاكل مش عارف إيه، وهامنع كل حاجة. ف ف ف فالحتّة دي بس هي هتشيل أساسًا الضغط النفسي من اللي عليكِ. إحنا مش ناقصين، يعني إحنا اللي فينا مكفّينا، فمش ناقصين أساسًا load الكلمة diet دي، وإن أنا هابتدي diet هاتحرم من كل حاجة. ف ف فبس تغيير المنظور ده هيفرق كتير جدًا، جدًا، جدًا مع كل واحدة.